السلام عليكم. في الجزء الثاني من محاولة الفوز بكأس العالم بالمنتخب المغربي. وصلنا في الأجزاء اللي فاتت لثمن النهائي. هذا التشكيل باش نلعبوا به اليوم. اللي متفرجش على الجزء الأول يدخل ويتفرج فيه، خاطر فيه برشا لقطات باهين باش تستمتعوا معاه. كرة عند زياش تماس، كرة تمشي للنصيري عادلي، وكرة ما تسجلش. فرصة باهية، فرصة خطيرة عند المنتخب الألماني، والحكم ما يشيرش بورقة. هذه عادة الخطأ. عادل يبعد الكرة، كرة للنصيري في هجمة مرتدة. نصيري باهي يجري، نصيري وجول. النصيري سجل أول أهداف اللقاء ضد المنتخب الألماني في ثمن نهائي كأس العالم. هذه إعادة الهدف يسجلوا في الدقيقة الأخيرة من الشوط الأول، وبهكا يوفى الشوط الأول بنتيجة 1-0. هدف جميل يسجله نصيري. هذه إحصائيات تاع الشوط الأول. ما نعمل حتى تغييرات حتى تشكيل ونبدو الشوط الثاني. كرة عند عادلي باهي وناحي يمشي زيش وجول. الهدف الثاني يسجلوا زياش. القائد يضع الهدف الثاني بأسيست جميل من أناحي. هذه إعادة الهدف، أسيست جميل جدا. في الجزء اللي فات كتب لي واحد في الكومنتاريات علاش ما تعملش كاس العالم بالمنتخب الجزائري، وانا قبلت التحدي هذا، وان شاء الله باش نعملوه بعد تحدي المنتخب هذا. كرة خطيرة. بعد ما نكملوا التحدي متاع المنتخب المغربي نعملوا التحدي متاع المنتخب البرتغالي، وبعد نعملوا التحدي متاع المنتخب الجزائري. التحدي هذا الثاني في سلسلة التحديات. التحدي اللي كان بالمنتخب التونسي إذا تذكروا، اللي متفرجش يمشي يتفرج فيه. خطأ لصالح المنتخب الألماني، والحارس يتألق. كرة ما يختفيش النصيري. كرة عند المنتخب الألماني وكروس، ويسجل كروس هدف التقليص الفارق. قائد المنتخب الألماني قلص الفارق. هذه إعادة الهدف في آخر اللحظات يسجل تقليص الفارق. أول هدف نقبلوه حاليا في كأس العالم. مسجلين 8 أهداف في دور المجموعات وزوز أهداف في الأدوار الإقصائية. وهكا يوفى المباراة الأولى بفوز المنتخب المغربي 2-1، ونترشحوا لدور الربع النهائي. شوفوا بقية النتائج. باش نلعب ضد المنتخب البرتغالي في حالة الفوز نلعب ضد المنتخب الفرنسي أو السنغالي. المنتخب البرتغالي باش يعود فريقنا في التحدي القادم إن شاء الله. هذه التشكيلة إن شاء الله نتمكنوا من الفوز والترشح لدور نصف النهائي.
ضد المنتخب الفرنسي أو السنغالي. أي واحد يتفرج فينا تو ما ينساش يدعمنا بك اللايك والاشتراك. انت يمكن يعني لك حكاية تافهة، الاشتراك كمان يدعمني ويقويني باش نهبط فيديوهات أخرى. كرة عند حكيمي يلعب العرضية وعدلي يسجلها بالراس، عدلي يسجل، عدلي يحط أول أهداف اللقاء، أسيست من حكيمي. عدلي الهداف الحالي للمنتخب المغربي ب5 أهداف، 4 في دور المجموعات والهدف الأول في الأدوار الإقصائية. في الدقيقة 12 1-0. كرة عند فرنانديز، كرة عند المنتخب البرتغالي لياو، كرة عند رونالدو يسجل كريستيانو رونالدو هدف التعادل في وقت قياسي. هذه إعادة الهدف تقليص الفارق أو التعادل. كرة عند حكيمي وتمشي كرة الناحي وذي جول، والناحي يسجل هدف التقدم الثاني. هذه إعادة الهدف، هدف جميل، أسيست من حكيمي صاحب الهدف الأول. نتيجة 2-1 أصبحت. وهكا يوفي الشوط الأول، مازال الشوط الأول. وهكا ينتهي الشوط الأول بنتيجة 2-1 بعد تسجيل عدلي للهدف الأول وتعديل البرتغال عن طريق كريستيانو رونالدو وإضافة الثاني عن طريق وناحي. هذه الإحصائيات نفس التشكيل اللي نلعبوا بها الشوط الثاني. يجب إضافة الثالث تو. كرة عند النصيري، سيرة تمشي لزياش والتسديدة لبعيدة وجول. لا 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 لا. جول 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 جول. زياش يضع أفضل أهداف المونديال في شباك المنتخب البرتغالي. هذه أمامنا إعادة الهدف، هدف من زاوية بعيدة خارج المنطقة، يضع في الشباك بطريقة ممتازة. أفضل أهداف اللي سجلتها يمكن في كأس العالم. إذا تحبوا نهبطوا فيديو فيه أفضل الأهداف اللي تنجم تسجلها في اللعبة اكتبوا لي في الكومنتات، وإن شاء الله الهدف هذا باش يتضمنهم. كرة عند برناردو وهدف تقليص الفارق. البرتغال يقلص الفارق في اللحظات الأخيرة. ثالث الأهداف اللي نقبلوها في كأس العالم. هذه إعادة الهدف. آخر تغيير في صفوف المنتخب البرتغالي. وتنتهي المباراة ونترشحوا للدور التالي، دور نصف النهائي. هذه النتيجة تاع بقية المباريات. المنتخب الفرنسي يفوز بنتيجة 3-1. في الجهة الأخرى المنتخب الإسباني والأرجنتيني. في المباراة هذه لازم نربحوا باش نترشحوا. مباراة النهائي باش تعود صعيبة ياسر في حالة الترشح خاطر المنتخب الإسباني والأرجنتيني. إذا تتوقع توا فوزنا وترشحنا لدور النهائي حط لايك واشتراك. كرة خطيرة عند المنتخب الفرنسي، عرضية يبعد الكرة، كرة ترجع عند المنتخب الفرنسي.
كرة عند نصيري وريشاردسون يصوب من مسافة بعيدة. ريشاردسون يلعب رأسية، تمريرة خاطئة من حارس المرمى كانت تنجم تتسبب في هدف، يعيد نفس الكرة ويعاود يتألق مرة أخرى. نصيري هذي جول ويتألق الحارس في مرة ثالثة. هذه إعادة الفرصة. اللي عنده فكرة متاع بطولة متاع تحدي يكتبنا في الكومنتاريات. كورة ما تتسجلش، وندعوكم أن يعود التحدي ماهوش كأس العالم، خاطر حاليا عنا 4 تحديات كأس عالم. الرجاء يعود حاجة أخرى، شامبيونز ليج، حاجة كوب دوروب. أما لازم يعود الفريق ما هزش البطولة، واكتبوا لي اسم البطولة والفريق في الكومنتاريات. كرة عند حكيمي عرضية عدلي وتألق الحارس. اللي تتفرجوا فينا الناس الكل حطوا اشتراك، فما برشا تحديات قادمة مزيانة. كرة عند نصيري تضيع، عودة المنتخب الفرنسي. جيرو يعمل كونتر اتاك، فرصة هدف ويسجل المنتخب الفرنسي الهدف الأول. هدف جاء في الشوط الثاني في وقت سيء. كرة عند المنتخب الفرنسي في آخر 10 دقائق. زياش يقطع الكرة، اخر فرصة للترشح للدور التالي. الحكم يضيف 6 دقائق. زياش تمشي للنصيري وجول. النصيري سجل هدف التعادل وبطاقة الترشح للدور التالي إن شاء الله. هدف جميل يسجلوا في آخر اللحظات، في آخر الثواني. هذه الإعادة هدف ينجم يضمن لنا الترشح. تصبح النتيجة 1-1. لو ضاعت ما نترشحوش، الحمد لله على الهدف. وهكا يطوف المباراة نتيجة 1-1. نترشحوا الأشواط الإضافية. ما يتسجل حتى هدف في الأشواط الإضافية، نتعدى ركلات ترجيح. أول شوط للنصيري يسجل، كرة عند مبابي القائد، مبابي يسجل والحارس يمشي للجهة الغالطة. عدلي يسجل، كرة عند جيرو صاحب الهدف الأول ويتألق الحارس يتألق. كرة عند زياش وجول. إذا تضيع الفرصة هذه نترشحوا للدور التالي ويسجل المنتخب الفرنسي. كرة وتضيع، نضيعوا فرصة مهمة ترجع النتيجة للتعادل. المنتخب الفرنسي سجل. إذا نضيعوا هذه نجموا ما نترشحوش للدور التالي. حكيمي ويسجل، نشدوا هذه نترشحوا للدور التالي، نترشحوا للدور النهائي، اما ضد الارجنتين اما ضد اسبانيا. ويشدها الحارس ونترشحوا للدور التالي بالمنتخب المغربي. نتمكنوا من ان نكمل التحدي ان شاء الله، نتعادوا للدور التالي ضد المنتخب الارجنتيني او الاسباني. انجاز جميل جدا بعد تسجيل النصيري. باش نلعبوا ضد المنتخب الارجنتيني في دور النهائي. وهكا نعود وصلنا لنهاية الجزء، والسلام عليكم.